مرحب مرحب الحال، مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال. هوني ناخذ رطل سميد على رطل فرينة، قد السميد قد الفرينة. هنا باش ناخذ 250 مليلتر حليب، وهنا عندي مقدار 80 مليلتر زيت، هاكا ربع كيس زيت زيتونة. وهنا عندي شوية ماء، عندي سينوج، عندي البسباس، وتنجموا تستعملوا حبة حلاوة. وعندي هنا مغرفة كبيرة سكر ومغرفة كبيرة ملح. هنا باش نستعمل باكو خميرة فورية تاع خبز، وهنا عندي الكركم. ناخذ الماء متاعنا يكون دافي، ماهوش سخون برشا وماهوش بارد، نخلط ونخليوه 5 دقايق. تويكا باش ناخذو الفرينة والسميد. هنا باش ناخذ السكر نحطه في الحليب، نجمو زاد السكر تحطوه في وسط الماء والخميرة. باش نحطو الملح متاعنا والكركم والزيت، خلطوا المكونات. تويكا باش ناخذ الكاس متاع الماء متاعنا اللي فيه الخميرة، نخلطو. وتو باش نضيفو الحليب، نلمو الحليب هكايا، نعجنها مليح. هنا زدت كيس اخر حليب خاطر جاتني شايحه، هاكا عينكم ميزانكم. تويكا بعد ما عجناها ندهنو الشقاله متاعنا بشوية زيت، وناخدو العجينة متاعنا هاكا كيفاش تحصلنا عليها. لازم تكون هكا رطبه وماهيش تتلصق. هاي باش نوريكم طريقه، اذا ما تستعملوش العجينة ما تبداوش ديما هكا هكا، قد ما تعمل هكا العجينة قد ما تطاوعك بصراحة، تولي ياسر طرية. هاي تويكا نحطها في ال bol هذيا وندهن فوقها شوية زيت هكا، نغطيوها ب sachet ومنديله نظيفة ونخليوها ترتاح اقل حاجة ساعة. هوني حطيت شوية زيت وباش نحط تويكا باش نطيبو الشوربة تاعنا. حطيت البصل باش نقليوه مليح. تو بعد ما تقلى البصل هاكا نضيفو سنة ثوم. انا هوني باش نضيف سفناريا، هاكا قصيتها مكعبات صغار خاطر باهيه برشا، فيها كلها فيتامينات. هاكا واحد ديما ماذا بيه يحط شوي خضرة ديما هكا في السوق ولا في الشوربة، ديما باهيه. تويكا باش نحط sauce tomate، هاكا ما كثرش في الشوربة، تجي ياسر طماطم خفيفة خاطر. انا هنا باش نحط شوية هريسه خاطر معايا صغيراتي، ما نحرحرهاش برشا، ما هكا ولفتهم بشوية هريسه. مش حارة. حطيت الكركم، نحط شوية ملح، نحطو التابل والكرويه. انا في رمضان بصراحة نستغنى شوية على الفلفل الاكحل خاطر يقلق في المعدة. ننصحكم اللي ديما ما عادتو تقلقوا، ولا حتى من غير ما عادتو تقلقوا، واحد ديما يتجنب. هنا هكا باش نضيف الماء، تويكا نغطوها ونخلوها تغلي. هكا ناخذ شو العجينة كيفاش خمرت، ناخذ كعبوره هكا، هوني باش ناخذ الطبق هذايا باش نعمل خبزه نواره هكا، باش شوية فرينه ولا تنجموا تحطوا papier نتاع four. نقسمهم. 5 كعبورات. هاكا كيفاش نقسمهم هكايا، ندخل فيهم الهواء ونكعبرهم الكل. ناخذ الطبق نتاعنا، نبداو بالكعبورة هذه نحطوها في الوسط، نجيو هون نحطو كعبورة أخرى، ونجيو هوني كعبورة أخرى كيما الوردة. خبز هذا يذكرنا برمضان. هاكا حاولوا لصقوها هكايا باش تشد بعضها. باش ناخذ اصفر عظمه ومغرفه حليب، نخلطهم هكايا في بعضهم باش تعطينا منظر مزيان، و même temps باش كعبات السينوج والبسباس والا كيف ما تحبوا تحطوا حبه حلاوة يشدوا فيهم، و même temps تعطينا اكل اللقه هذيك في الخبز تبدا ياسر مزيانه. بصراحة نحضر في الخبز والعجينه متاع الخبز déjà فاوحه. هنا نرش بسباس والسينوج. بديت بالخبزه هذيا خاطر باش تطيب، من بين انا نحضر الطبق الاخر اللي فيه بقية الخبزات. تويكا نحطهم على نار 180 درجه نصف ساعة. سامحوني، تويكا نغطوها بمنديله، نخليوها 10 دقائق ترتاح، ومن بعديكا نحطوها في ال four. هذه احنا نكملوا بقية الخبزات. تويكا الخبزة الثانية نقسموها هكايا على كعبورتين، نجيو هكايا نعملوها بالطريقة هذيا. نجيو هكايا نربطو الشيره هذه هكا هكايا، ونبداو هكايا. هكايا تويكا ندورها بالطريقة هاي كيفاه. نحاولوا نجيو من اللوطة ونسكروا العجينة. تويكا باش ناخذو على 3 كعبورات هكايا باش نعملوهم على شكل ضفيرة. نجي للطريقة هذه هكا دورتهم، نجي هكايا ونسكر تويكا باش نعمل الضفيرة نتاعي. الشكل هذايا هاكا على شكل خبزة باجيت. طبيكا نجيو للطبق نتاعنا ونحطوها هكايا ونغطيها ونخليها ترتاح لين نكمل الخبزات. طبيكا ناخذ الطريقة هذه هاكا كيف العادة، ناخذ هكايا المرة هذيا باش نعمل هكايا ماهيش ضفيرة، على زوز عجنات صغار، نحلهم هكا بالطريقة هذيا صوابع، وتويكا نسكروا العجينة نتاعنا. وتويكا نعملوها بالطريقة هذه، نعملوا الاشكال نتاع خبز رمضان. نكملوا هكا ونجيو هوني نحطوا العجينة نتاعنا هكا. باش نعملها على شكل خبزة طابون. الخبزة هذيا باش نعملها هكا بالطريقة هذه هكايا، ونجي هوني ونعمل هكا بالصوابع. مانيش باش نستعمل المرة هذه الفرشيطة. ناخذ العظام والحليب نتاعنا، الخبيزات هذوما البنات عملتهم كما كانت امي قبل كي تجي طيب الخبز تعمل لنا خبزه صغرونه تقول لها هي القرص، قلت لهم قرصات صغيرين هكايا. تويكا باش نحطو في ال four على 180 درجه مده نصف ساعة. تويكا باش نحط اللحم مفروم تاعنا كي ça y est اللوبيا طابت، تبدا دوب ليش ناقصه طياب اللوبيا هكا. نضيفوا اللحم مفروم، تويكا باش نحط ال variante نتاعي. هاكا دهنت المقله نتاعي بالزيت كما قلت لكم نتاع اللحم مفروم، وباش نشويهم. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا يا هلال، أهلا أهلا. مرحب مرحب. وشقان فطرنا حضر هنا شربتنا اي كريحتها فاوحة وبنينة، وزادة عن مرقة لوبيا بال variante والكعابر، وحضرنا زادة سليطة المشوية وكعيبات البريك، وزينتهم بالمعدنوس والقارص، وعنا زادة زيتون وخبز المبسس خبز رمضان، ومنظره ياسر محلاه وريحته بنينة وتري على الاخر زادة. وننصحكم جربوها المكونات هذيكم باش تجيكم الخبزات تريين وكما تحبوا. وحضرنا زادة الكباب اللي هو بروشيت الكباب، والطاولة متاعنا هذيك طاولة عادية و simple. وحضرنا زادة جبدنا jus de fraise، وتوا نقولكم شهية طيبة و bye bye.